السلام عليكم، معكم سوق سيارات أقل من 20 مليون. سوق سيارات هذا راه اسم صفحة، هذا مش اسم صفحة في الفيسبوك، ماهوش سعر السيارات. على كل حال ربي يحفظكم إن شاء الله. هذه القناة تاعنا، اصبروا درك نوريكم بعض التعليقات برك. قال لك التليفون راه مبلع. يا حبيبي احنا التليفون رانا نفتحوه صباح من 8 حتى المغرب، وفي الليل نطفوه نستراحوا شوية. الاخر يقول لك افتح التليفون، ان شاء الله صباح من 8 حتى المغرب نفتحوه يا صديقي. صح قال لك هذه الريتمو راه غلط فيها صاحبي، سومتها ما تفوتش 5 ملايين. يا صديقي لقيت ان ريتمو تاع 5 وتاع 4 خاوتنا راهم محتاجين، جيب لنا منهم وفيدنا فيهم ربي يحفظك ان شاء الله. حاجة لي وهذا اش قال لك كاتب سيارات اقل من 20 مليون. ايه كاتبين سوق سيارات اقل من 20 مليون وداير نيفا 25 مليون. ايه كاينه سوق سيارات اقل من 20 مليون، قلناها راهي اسم تاع صفحة في الفيسبوك، ما هوش سعر السيارات. صح ممكن رقم الهاتف؟ ممكن حبيبي، رانا مطلعينه في الصفحة تاعنا. استغفر الله، تخيل تديها لاوروبا. وين هذا اللي قالك تديها لاوروبا؟ اصبر نشوف هذا قالك تديها لاوروبا، تديها الاشهر في مخالفة وتقبل هذه السيارة انتهت مده السير تاعها. يا حبيبي احنا رانا في الجزائر، ماناش في اوروبا، وانت لا راك في اوروبا، ربي يحفظك ان شاء الله. هذو ما يدوروش في اوروبا، وكي تعود جاي من اوروبا تهلا جيب لنا ال matériel معاك، اذا فتحوا لنا جيب لنا معاك، الله يفتح عليك ان شاء الله. تراك بنادم تقول اقل من 20، انا قلناها يا جماعة بلي يا ودي سوق السيارات اقل من 20 مليون راه اسم تاع صفحة برك. بارك الله فيك، فيك بركة. الريتمو 13، اصبر شوف هذا. قال لك هذا نبيع لك نيفا غير ب15. يا خويا معليش طلعها، بعث لي فوطوات تاعها وحنا نبيعوها ان شاء الله. شوف بزاف عليها 25 مليون. سي حكاية النيفا هذه ب5. نقول لكم حاجة والله بعتها في نهارها ثاني، اصلا هذه راني بعتها لواحد في الجزائر، جاني من الجزائر على جالها وشافها ولاقت به وكاع. يا خويا معليش نجوك تاع بوسعاده، هذا قال لك اروح لبوسعاده تلقاهم باطل، معليش نجوك خويا. يا جماعة سيد راه يقول لكم ايه رانا نقولوا اقل من 20 يعني تاع زواوله، ما هي عند راهم الناس كاع فاهمين هذا الفيلم تاع يودي، هذا الاخرى راهم اقل من 20 مليون، بصح واش رانا نبيعوا فيهم اكثر من 20، كاين اللي اكثر وكاين اللي اقل. اصبر شوف. اصبر هذا ثاني نبلوكوه، هذا نبلوكوه، حاضر حاضر مستخدم هذا بالعافية. نونو صافي هذا تبلوكا صاي. شوف هذه الحاجة عندو كرهونا في التعليقات، ما نقدرش ندخل باه نرد كاع الناس من هذا العباد. شوف واحد يكتب لك هكذا يطيح لك ال moral. يا جماعة احنا رانا في الصفحة هذه رانا نبيع ونشري، اللي حاب يشري مرحبا به، اللي ما حابش يا خويا ثاني ما فيها والو، ما كان والو. اللي عجباتو الطوموبيل مرحبا به، اللي ما عجباتوش ما يهبط لنا ال moral ما نبلوكوه. Essentiel ربي يحفظكم على كل حال. وستناونا واحد الساعة، عندنا شي matériel، عندنا باجيرو، عندنا كليو 2003، عندنا شوية matériel ان شاء الله واحد الساعة ونطلعوه بربي ان شاء الله. ربي يحفظكم خالتي والسلام عليكم.